السلام. اجي نديرو واحد الطويجن ديال الخضرة باللحم ما غاديش تشبعوا منه. ناخذ الطاجين نديرو فيه شوية ديال الزيت البلدية، بصله كبيرة مقطعه طراف، جوج فصوص ديال الثومه، غادي نخلطوهم ونزيدو اللحم ديالنا، غادي نغطيوهم ونخليهم يتشحروا مزيان من جوج جهات. من بعد نزيدو العطريه ديالنا اللي هي نص معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال التحميره، نص معلقه ديال سكينجبير، نص معلقه ديال الابزار، نص معلقه ديال القزبور. وهنايا درت الدامه اختيارية، اللي ما كيبغيهاش ماشي ضروري، وشوية ديال الملحة. غادي نخلطوهم وغادي نزيدو الخضرة ديالنا. في الخضرة غادي نبداو بالجلبانه من التحت، من بعد غادي نستفو خيزو اللي مقطعينه بالطريقة اللي نتوما كتبغيو، نزيدو القرعة خضرة حتى هي، ونزيدو بطاطا حلوة. بطاطا حلوة كتعطي واحد اللذة للطاجين، ضروري تجربوها. غادي نزيدو بطاطا عادية، نزيدو شوية ديال الملحة والابزار ونغطيو على الطاجين، ما كنزيدولوش الماء، كنخليو الخضرة تطلق الماء ديالها على نار مهيله. مور نص ساعة غادي نحلو عليها ونزيدو مطيشه مقطعينها مربعات.